كيسة المطبخ العادية، ومعانا ورقة العنب كده، ونحط معيار بتاع الرز بتاعنا المناسب، ونطبق من اليمتين ومن النص، نتني، وبظهر السكينة بتاعتك العادية خالص هتثبتيها وتسحبي كيسة بسي. وده ورق العنب من قناتي كزميزة وصفات واكلات. الف صحة وعافية. لو 100 كيلو هتعمليه في ثواني. شايفين الصابع شكله عامل ازاي؟ نعيد تاني مع بعض. ادي ورقة العنب، وادي الرز بتاعنا، ونطبق من النص ومن الحرفين. هنظبطها بس في ايدينا كده، وبعدين نتني حرف الكيسة ونمسك كده شوية حرف السكينة بتاعتنا، ونضغط بس ونشد حرف الكيس. مش هتعملي حاجة اكتر من كده. وده صباع ورق العنب.